السلام عليكم، مرحبا بكم درس جديد من دروس البهجة أكاديمي. إذا اليوم غادي نشوفوا واحد التمرين اللي عنده علاقة بشحال من كونسون وشحال من فوايال كاين عندنا في واحد التكست. الوغ باش نبداو ديجا منين كنتكلموا على التكست كنتكلموا على لي طابلو. الوغ غنبداو بديكلاراسيون ديال واحد الطابلو اللي غيكون سميتو تكست. مثلا انا هذاك التكست بغيت يكون فيه 50 كاركتر، بمعنى الا دخل ليا ليتيليزاتور بغيت نتيستي على 50 كاركتر، اذا الطابلو ديالي غادي يكون فيه 51 كاز باش نخلي ديك الكاز الاخرى اولا داك ليليمون ولا داك الكولون الاخراني نستوكي فيه الكاركتير دو فان دو شين. من بعد غادي نديرو واحد الانت هنايا، هذاك الانت غادي يستوكي ليا لي فوايال، العدد ديال لي فوايال اللي لقيت، العدد ديال لي كونسون وغادي يكون عندنا واحد الفاريابل اللي غادي يكون كونتور غادي نخدمو به وسط من البوكل. دابا غادي نديرو لينيسياليزاسيون ديال هادوك لي فاريابل. كاين عندنا فوايال كيساوي لنا كونسون كيساوي لنا صفر. الوغ من بعد غادي ندوزو لواحد الحاجه اخرى اللي هي لافيشاج ديال داك التكست اللي لقينا. غادي نديرو اونطري ان تكست، هذا هو الميساج اللي غادي يبان لليوتيليزاتور، وغادي نديرو هنا اونتر بارونتيز ماكس 50. مثلا ان الماكسيموم العدد الماكسيموم اللي ممكن ان اليوتيليزاتور يكتب هو 50 كاركتر، ونديرو بوين فيرغول هنا. من بعد غادي نديرو سكان اف وغادي نسكاني على هذيك الفالور بورسونتاج اس تكست، نديرو بوين فيرغول هنا وغادي نديرو هنايا برينت اف وغادي ندير بورسونتاج اس، نديرو مثلا اونتي سلاش ار. هادشي بلا ما تكتبو اونتي سلاش ان، بلا ما تكتبو حيت بغيت نوريكم غير واحد المشكل غادي نطيحو فيه الا خدمنا بورسونتاج اس. الوغ غادي ندير هنايا تكست وندير بوين فيرغول. اذا شنو واقع هنايا في هاد السانتاكس؟ في الاول غادي نقول ليه اونطري ان تكست، غادي يكتب ليتيليزاتور تكست، غادي نستوكيه هنايا في هاد الفاريابل اللي سميتو تكست، ومن بعد غادي نعاود نافيشي الجمله ديالي ولكن غتكون ريزولتا، بمعنى ها شنو خدا ليا سكان اف. غادي تلاحظوا ان سكان اف ما كياخذش لينا داك التكست ديالنا كاملو، كيحبس عند اسباس. اذا الا كتبت هنايا لونغاج دو بروغراماسيون غادي ياخذ ليا غير لونغاج، ما خداش ليا اسباس و دو بروغراماسيون اللي بقات. الوغ باش نتفاداو هذا المشكل غادي نديرو بحال ما هكذا. هذا غادي نحطو لكم درس بوحدو ديال لي سبيسيفيكاتور، اشنو مثلا المعنى ديال هادشي هذا اللي غادي نخدمو به اليوم. هنايا بالنسبه للتمرين ديالنا بغينا غير نعرفو كيفاش نخرجوا هاد التمرين اللي دايرين. الى عاودنا نفس دابا الكومبيلاسيون درنا هكذا غادي نلقاو اننا تفادينا هذاك المشكل ديال اسباس. اذا نكتب دابا لونغاج دو بروغراماسيون غادي نلقاو اننا خدينا الجمله كامله. الوغ هذا المشكل هذا حيدناه. باقي عندنا حاجه اخرى، هو ان ممكن ليتيليزاتور يكتب فوق من 50 كاركتر، وهذا الشيء اللي غادي يخلق لنا مشكل في الحساب. الوغ غادي نحبسو حنايا فاش نكونوا باغيين ناخذوا الفالور اللي كتب اولا التكست اللي كتب لينا ليتيليزاتور، غادي نحددوا اننا بغينا 50 كاركتر الاولى هي اللي غنشوفوا شحال فيها من كونسون وشحال فيها من فوايل. اذا غادي نديروا 50 ما بين البورسونتاج وبين سبيسيفيكاتور ديالنا، ونحيد هذا السطر هذا مثليش محتاجو. من بعد غادي نجيو هنا وغادي نصاوبوا البوكل ديالنا اللي غادي تقلب لينا على لي فوايل ولي كونسون. باش نشرحوا البرانسيپ بالنسبه لهاد البوكل هذه كيفاش غادي تخدم، غادي نبقاو نقلبوا بكاركتر ونشوفوا شنو لقينا. الا لقينا واحد من لي فوايل، بمعنى غادي نضطروا اننا نكتبوا شكون هما لي فوايل في الحروف باش منين يتلقى بهم البروغرام غادي يقول انه لقى واحد الفوايل ويبدا انكريمونتي، يبدا كل مره يزيد واحد. كل ما يلقى فوايل يقول لنا انه لقى واحد، المره الثانيه يقول لنا انه لقى جوج، وهكذا. بمعنى غنخدموا بالانكريمونطاسيون. ثاني حاجه عندنا هي اننا ملي غادي نبقاو نقلبوا على لي فوايل خصنا نقولوا الفور امتى غادي تحبس، بمعنى ان فوا يلقى لو كاركتير دو فان دو شين خصو يحبس اللي هو اونتي سلاش 0. الو غادي نبدا في الاول بلينيسياليزاسيون اي كيساوي لنا صفر. من بعد غادي ندير ان تكست، ندير بحال ما هكذا اي ما حدو كيخالف لينا الكاركتير دو فان دو شين. دابا ما حدنا باقي ما لقيناش الاخر ديال هاد التكست، واش نحبسو؟ ما خصناش نحبسو حتى نلقاو الاخر ديال التكست اللي تكتب لينا، اللي هو بالطبع غادي يكون محبوس عند 50 كاركتر. اذا نبقاو نقلبوا حتى نوصلوا اونتي سلاش 0.
ونبقاو نديرو هنايا لانكريمونطاسيون هنا عنينا بها انه الا قلبنا على الحرف الاول وما لقاش انه سال التكست، يمشي يقلب الثاني الثالث الرابع حتى وكان يلقى اخر كاركتير كاين في التكست. دابا غادي نحل لي زاكولاد وغادي نخدم على الكونديسيون ديالي. اذا هنا فين غادي تجي لقيتها باش خصني نوريه شكون هما لي فوايل. غادي ندير تكست تي سلاش نديرو هنا اي الا كان كيساوي ليا او ندير بحال ما هكا. غادي نكوبي هاد السانتاكس هذا ونعاودو 5 ديال المرات بحال ما هكا. غادي نجي هنا وندير او، نجي هنا مثلا ندير او، كاين عندنا اي، وكاين عندنا اخر واحد ولا اللي قبل من الاولاني اللي هو او. غنعاود نكوبي نفس هادشي اللي درت هنا وغادي نقول ليه يعاودوا ليا. الو غادي نمشيو هنا قبل من القوس ديال الكونديسيون ندير اونطري ونعاود ندير كولي، نعاود نسخ هذاك الشيء. نجي لهنا وغادي ندير نفس لي فوايل ولكن هاد المره غادي نديروهم مينيسكول، حيت ممكن يكون الفوايل ماجيسكول في التكست اولا ممكن يكون مينيسكول. ندير بحال هكذا. الا خلينا غير السطر الاولاني راه بحال كنقلبوا على لي فوايل الا كانوا ماجيسكول. وغادي ندير بحال هكذا. غادي ندير لي زاكولاد. دابا اين فوا نتلاقاو بشي حرف من هاد الحروف هادو بغينا انكريمونطيو لي فوايل، بمعنى اين فوا نلقاو واحد من هادو غادي نكتبو واحد، الا عرفنا لقينا شي واحد فيهم غنكتبو جوج، الا لقينا شي واحد اخر نكتبو ثلاثه وهكذا. نفس الطريقه غادي نخدمو بها بالنسبه لي كونسون. ندير بحال هكا. نفس الطريقه غنخدمو بها بالنسبه لي كونسون، غير هاد المره غادي تكون عندنا ايلز اف، وفي الكونديسيون غادي نقول ليه ما حد. ندير واحد القضيه بعدا غادي يكونوا عندنا هنايا الماجيسكول وغادي يكون عندنا المينيسكول بحال كيف درنا لي فوايل. الو غادي يكونوا عندنا اقواس وسط من اقواس، وسط من الاقواس ديال اف غيكون عندنا اقواس وحدين اخرين اللي باش غادي يتكلفوا لينا. غادي يكون عندنا المينيسكول نحسبوهم بوحدهم والماجيسكول بوحدهم. الو غادي ندير بحال ما هكا وغادي ندير الا كان كيساوي لنا اولا الا كان اكبر من او يساوي لنا ا and إذا كان تكست إي أصغر من أو يساوي لنا زد. إلا كانت عندي هاد الحالة بمعنى إلا كان عندي الحرف اللي لقيت محصور ما بين أ و زد بغينا يحسبوا لنا كونسون. ديجا حنا تيستينا على لي فوايل بمعنى راه ديجا هادوك الحروف غيكونوا مخالفين على هاد الحروف اللي عندنا هنا الفوق، واخا ذكرناهم هنا من ا زد، ولكن إلا كان هاد التست صحيح راه غادي يسبق هو الاولاني. غادي تانكريمونطا لي فوايل وغادي نعاودو نرجعو تاني يبدا الكود من جديد، بمعنى ما غاديش ندوزو لهاد الحاله هادي. الا حنا ما لقيناش واحد من لي فوايل راه غادي ندوزو لي كونسون وغادي يبدا لنا يقلب لينا على الحساب ديال لي كونسون. الوغ هنا غادي نديرو اور او ونعاود نكوبي نفس هاد الشيء هذا، غير هاد المره غادي نخدمو كيف قلنا بغينا نخدمو بالماجيسكول. الى لقى لينا ا اولا محصور ما بين ا و زد ماجيسكول. دابا شنو هنا بغينا نديرو انه ندير بحال هكا انه يعطينا بلس بلس هكا انه يانكريمونتي لنا لي كونسون. اذا المره الاولى بغينا انكريمونتيو لي فوايل، المره الثانيه بغينا انكريمونتيو لي كونسون. هي كانت الحاله الثانيه. دابا سالينا الكود ديالنا غادي نمشيو نشوفو فين سالات فور اللي هو هنا، وغادي نجيو تحت من هذيك لاكولاد وغادي نكتبو نديرو لافيشاج ديالنا اللي هو مثلا لو نومبر دي فوايل اي، ندير هكا وندير بورسونتاج دي. هنايا هذيك لا فالور غادي نجيبوها من فوايل. نفس هاد السطر غادي نعاودو مره اخرى، ندير كونترول دي وغادي ندير لو نومبر دي كونسون اي، وغادي نجيب هاد لا فالور هادي من الفاريابل كونسون. باش كل واحد يتكتب في السطر غادي نجي هنا وندير اونتي سلاش ان.
دابا غادي انغوجيستري وغادي اكزيكيتي هادشي هذا ونشوفوا شنو يعطينا. لو ليكزيكسيون دازت مزيان بان ما عندناش ايرور في الكود. نشوفوا دابا الحساب. مثلا كتبنا لونغاج دو بروغراماسيون، درنا اونطري. هنا لقى عندنا 9 ديال لي فويال و13 ديال لي كونسون. الا حسبنا غنلقاو عندنا 3 لي فويال هنا وفويال واحد هنا هي 4 وعندنا 5 لي فويال في بروغراماسيون. الوغ في التوتال هي 9. اذا الحساب ديالنا مزيان. هنا نبغي نقول لكم انه ممكن اننا نحسبوا حتى دوك لي زيسباس والارقام. الا بغينا مثلا بغينا نحسبوا ليسباس يكفي انني نقول ليه راه عندي واحد الفاريابل خاصو يخزن ليا لي زيسباس. اذا غندير الديكلاراسيون ديالو هنا ومن بعد ما ندير الديكلاراسيون ديالو هنا غادي ندير ناخذ نيتات الكلمه هذه وغادي نخدم بها هنايا. غادي انيسياليزيه حيت حتى هو غادي يحسب ليا. من بعد غادي ندير الكونديسيون ديالو. الكونديسيون ديالو شنو غادي يكون؟ غنقول ليه else if اسباس باش غادي نعرفو نفس الطريقه كيف عرفت داكشي الاخر. غادي ندير تكست وندير اي، ولكن هاد المره في نظركم واش بغيت نتيستي على حرف؟ لا، ما بغيتش نتيستي على حرف، ما بغيتش نتيستي على رقم. الو غندير لي زابوستروف، ولكن ندير وسط من لي زابوستروف ندير اسباس. هاد ليسباس نقولوا ليه الا لقيتيه اشنو مطلوب منه. الا لقى ليسباس غادي نحل لي زاكولاد، نقول ليه الا لقيتي هاد ليسباس هذا بغيناك دير لينا بلس بلس ديال كلمه اسباس اولا ديال هاد الفاريابل هذا تزيدو بواحد. من بعد غادي نديرو كيف درنا هنا كونترول دي نومبر دي زيسباس اي، وغادي نجيب هذيك لا فالور من اسباس نونغوجيستري ونكومبيلي. نحيدو هذا. اذا غنعاود نكتب نفس لونغاج دو بروغراماسيون. عندنا جوج ديال لي زيسباس، كاين هاد ليسباس الاولاني وهذا هو الثاني. الا بغينا نديروها حتى الارقام راه ممكن اننا نديرو الارقام. مثلا ممكن تجيو هنا وتعاود دير else if. بالنسبه للارقام غادي تكون عندنا واحد القضيه هنا، واخا هما ارقام ولكن غادي نتعاملوا معاهم دي كاركتير. الوغ غادي نديرو تكست الا كان تكست اي اكبر من او يساوي لنا، وغادي نديرو هنايا لي زابوستروف. ما نديرش لي غيومي وما نخليش العدد هكذاك الرقم ديالي هكذاك. غندير لي زابوستروف ونكتب صفر الا كان اكبر من او يساوي صفر، وفي نفس الوقت اند اصغر من نديرو تكست اصغر من او يساوي لنا. نحل لي زابوستروف ونكتب هنايا 9. اشنو بغيتو يدير؟ بغيت يكتب ليا بلس بلس شيفر. هاد الشيفر خصني نديكلاريه كيف قبيله. غادي ناجوتي هنا وغادي ناجوتيه هنايا وغادي ناجوتي سميتو ديك لا فراز ديالو لو نومبر دي شيفر، وغادي ندير اي وهنا نكتب شيفر. نعاود لونسي الكومبيلاسيون ديالي نكتب مثلا لونغاج اسباس وندير مثلا دو بروغرام عوض ندير 4 بروغراماسيون. الوغ غادي ينقص ليا واحد من لي فويال وغادي يتزادني واحد في لي شيفر. ملي ندير اونطري لي فويال كانوا 9 نقصوا بواحد ولاو 8، ولي شيفر قال لي راه لقيت واحد ديال لي شيفر. لي زيسباس كاينين جوج كيف ديما و13 ديال لي كونسون. اذا هذا هو التمرين ديالنا. نتمنى انه يكون عجبكم. بالنسبه للناس اللي باقي ما شافتش اللي مثلا جا هادشي صعيب ولا كاين شي حوايج ما فهموهاش، كاين لي ليان لتحت في الديسكريبسيون ديال كل درس بوحدو الا بغيتو تعاودوا تشوفوه. الا كان عندكم شي تساؤل ولا شي حاجه ما مفهوماش خليو دي كومونتير لتحت. شكرا على التتبع ديالكم، نشوفكم في الفيديو اللي جاي ان شاء الله.